بسم الله، السلام عليكم، مرحبا بكم. محلات النجمة البيضاء. دقيقة برك نعطيكم les modèles اللي دخلوا اليوم. سلام سلام اختي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم أخي الكريم، وين المحل من فضلك؟ المحل جاي في طنجة، route سيداك في l'arrêt تاع الحمام سطيف. دقيقة يطلعوا شوية برك نبدا نعطيكم les modèles و les prix تاعهم. هيا نطلعوا خير ربي، بسم الله نبداو. بسم الله نبداو بهذا ال cavalière. هذا فيه من 36 ل 39 ولا 40، مانيش مأكد بزاف 40 فيه ولا ما فيهش. هذا يدير 290 ألف، جاي تحل منها la fermeture على الجنب. هذا يدير 290. كاين هذا ثاني ديور، هذا فيه من 36 ل 39، فيه noir يدير 195، فيه noir وفيه ال blanc من 36 ل 39. Les boules de méthane، هاهم les boules de méthane اختي. كاين هذا تاع 195 اللي حوسوا عليه وزاد دخل في ال blanc وال noir، فيه من 36 ل 39 والباج هكذا باج، وفي ال grenat وال miel هكذا، وفي ال daim دخل ثاني في ال noir وال marron وال grenat وال gris وهذه ال miel. هذا ال daim تاعو هكذا يتبدل هكذا. هذا 195. كاين هذا ثاني demi-botte يدير 185، فيه ال noir وفيه ال beige و normalement فيه ال miel ثاني. كاين هذا تاع التقشير ثاني 195 من 36 ل 39 هكذا وهكذا. كاين هذا ثاني تاع اللي تقفل من فوق، هذا هو الفيتش تاع السير هذا كيش كان دير 225، فيه هكذا gris bleu هذيك، فيه rose maquillage وفيه هكذا ال gris، هاي ال gris تاعو، وفيه ال vert هكذا، وفيه ال miel وال noir وفيه ال marron. هذا 225. كاين هذا ثاني demi-botte، هذا في la semelle ouatée يدير 185، فيه من 36 ل 39. كاين هذا ال godasse، هذا موديل جديد imprimé لهنا هاكا جاي، دير 225، فيه من 36 ل 39، جايب la fermeture على الجنب. كاين هذا ثاني تاع التقشير، هذا الاستيك لهنا فيه السير هذا وبهذا هاكا جاي، دير 225، فيه من 36 ل 39. كاين ثاني هذا هكذا فيه البيج وفيه ال noir كيفو الاستيك، دير 225. كاين هذا ال godasse ثاني هذا من 36 ل 39 يدير 225. ال godasse كلهم مخيط لهنا، كاين اللي مخيط بالبيج كاين مخيط بال noir. كاين هذا ثاني هكذا هكا جاي، هذا ثاني يدير 225 من 36 ل 39. كاين ال simple هذا ثاني وزاد دخل فيه هكذا العالي شوية لهنا، وكاين اللي ناقص عليه شوية في الاعلى ثاني يدير 225. هذا normalement فيه les couleurs مانيش مخرجهم، هذا فيه غير noir. هذا ثاني تاع لاستيك، اللي فيه لاستيك هنا ب 36 39، 225. كاين هذا ثاني اللي جاو ما لقاوش او دخل غير في ال noir، ال beige تاعو ما دخلتش السمانه هذه، ديال 225 من 36 39، هذا يتلبس طول. كاين هذا ثاني تاع لاستيك جاي بالطول هكذا، 225 من 36 39، فيه ال mat وفيه ال glacé هكذا. كاين ثاني هذا هكذا في ال glacé كيفو، زايدة فيه هذه الكتبة لهنا برك، 225، فيه هكذا، فيه ال glacé وفيه ال mat. هذا ثاني مش خارج ال mat تاعو. كاين هذا ثاني 225 من 36 39. كاين هذا ثاني من 36 39، 225. كاين هذا ثاني هكذا 225 من 36 39. هذا وفيها من 24 حتى 36، دوك نلحقو الكبير تاعو. هذا فيه noir وفيه البيج. كاين هذا ثاني هاك فجأة، هذا la semelle العالية، هذا هو la semelle خشينا فيهم ثاني، 225 من 36 ل 40 normalement هذا، والله من 37 ل 40 ماشي مأكد. كاين ثاني هذا demi هكذا يدير 195 الف من 36 ل 30، من 37 ل 40 normalement. فيه ال blanc وفيه ال noir وفيه ال miel و normalement فيه البيج ثاني. هكا جاي ب la fermeture منه، هذا 195. كاين هذا كيفو في la semelle هابطة يدير 175 الف، فيه ال beige même لهنا استيك وفيه la fermeture، فيه البيج وفيه ال noir. هذا من 36 ل 39. كاين هذا اللي يلبسو كبير، هذا فيه من 38 لل 41 يدير 175 الف هاكا جاي. كاين هذا ثاني فيه من 37 لل 40 ثاني 175. كاين هذا شارليستون، هذا يدير ثاني 175 من 36 ل 39. هذا ما كاينش تاع بنوتات، دوك نلحقو تاع ولاد صغار اختي. كاين هذا من 30 ل 35، من 30 ل 35، هذا في ال glacé يدير 195، فيها noir وفيه ال beige ال glacé. كاين ثاني هذا في ال mat، هذا اللي وصلني عليه زاد دخل من 24 ل 29 يدير 185، ومن 30 ل 35 195. الصغيرة تاعو هاي الصغيرة تاعو 24 29 185. كاين هذا ثاني من 30 ل 35 195 تاع السلسلة، هذا جاي لنا imprimé هكذا. كاين هذا اللي وصوني عليه من 30 ل 35 وزاد دخل غير في ال noir السمانة هذه 225. كاين هذا تاعنا ثاني صغار من 24 ل 29 185. هذا ثاني من 30 ل 35 195، هذا يشبه تاع نساء هذا. وكاين هذا في ال glacé يدير 165 la semelle هابطة، الاستيك يتلبس طول، هذا 165. كاين هذا من 24 ل 29 هذا 100,000 هكذا، فيه البيج وفيه ال noir. ثاني هذا ال quatre هذا تاع دراري من 30 ل 35 يدير 165 هكذا. نروحو للصباط، هذا talon aiguille، هذا هكذا 120,000، فيه غير noir في الدم من 37 ل 40، هذا ما تجيش فيه 36 من 37 ل 40. كاين ثاني هذه ال mocassin 150,000 من 36 ل 39، هذه مخيطة لهنا، فيها ال blanc وفيها ال rose هكذا وفيها noir، هاي ال noir تاعها، وفيها البيج هاي فاتحة. نروحو ال mocassin هذه دخلت كما تاع المرة اللي فاتت، وشنو هذه مرة علاوها لهنا شغل كلارك، دير 100,000 من 37 ل 40، فيها البيج فيها ال noir هاي جاية، فيها ال miel وفيها ال gris وفيها ال marron. هاي. كاين هذا ال babouche Dior 920,000 وزاد دخل، وهذه مرة عالي على تاع المرة الاولى، عالي لهنا في الاعلى برك هاكا جاي، فيه من 36 ل 39. شنو يلبس كبير بزاف، هذه 36، 36 تاعو تلبس على 37، 38. فيه ال blanc وفيها ال noir وفيه ال gris، هذا 120,000. لاديداس تاع 150 من 38 ل 41، فيه ال noir، فيه ال blanc، فيه ال noir هكذا. و l'Air Force هذه المرة اللي جاو يحوسوا على 36 ما كانش، هذه المرة درناه من 36 ل 40، فيه ال noir طول وال blanc طول. هاي نروحو تاع دراري صغار، هذا كاين هذا demi-godasse من 20 ل 23، 100,000 هاكا جاي، فيه البيج وفيه ال noir وال miel هذا وال gris. كاين ثاني New Balance هذا صغير 100,000 من 20 ل 23، فيه ال gris، فيه هذه la couleur mixte بالنسبة بنات ودراري، وفيه ال noir وفيه ال bleu nuit. هكذا نروحو لهذا، هذا l'orthopédique، هذا فيه تاع 90,000 وفيه تاع 100 وفيه تاع 120، هذا يدير 90,000 هكذا هكذا، هذا 90,000 من 36 ل 41. كاين هذا تاع 100,000 هكذا، وتاع 100,000 خلاص بوندا وحده، تاع 120 بزاف مليح عليهم في الطراوة orthopédique صح، فيها ال rose وفيه البيج وفيها ال vert هكذا، فيه l'orange، فيه ال rose، وفيه هكذا تاع صباع، فيه ال rose وال vert وال beige، l'orange وال rose من 36 ل 41. كاين هذا ثاني sabot soirée يدير 150,000 فيه هكذا. كاين هذا ثاني demi-talon، هذا وخلاص المرة اللي فاتت عاودنا منه هاك جاي هكذا. والسلام عليكم وتصبحوا على خير.